قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. سبحان الله سبحان الله. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. سبحان الله سبحان الله. قل أطيعوا الله والرسول
فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. إن الله اصطفى آدم إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. قل يا أيها فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. قل يا أيها الكافرون.
सुभान अल्लाह माशाअल्लाह। قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون صدق الله العظيم जड़ा हक नहीं मनदा हैदर नूं ईमान यकीन ते नहीं आया। जड़ा हक नहीं मनदा हैदर नूं ईमान यकीन ते नहीं आया। उस्मान दे